انا سي احمد بوعكاز اللي بعث لي l'émission هذه تاع Canal 22. D'ailleurs, je salue Canal 22, création جديده, je ne sais pas ce qu'elle vaut exactement, mais حسب l'émission الاولى اللي شفتها تاع عبدو سمار, merci parce que j'ai pu mettre un visage sur le nom تاع اسيا كشود اللي حشاتها لنا في l'arrestation تاع عبد الله. Elle nous a envoyé حدا l'ambassade alors qu'il n'y avait pas d'autorisation, il n'y avait rien du tout. لقينا روحنا وحدنا ومن بعد on a compris le topo, pot aux roses, يعني شكون هي, مع من تخدم, على واش تخدم et elle sert à quoi. Je remercie احمد بوعكاس parce que وحدي ما كنتش نلقاها l'émission هذه. Donc في l'émission هذه سمعنا باللي عبد الله le sergent-chef من مؤسسين الحراك. اسمع الشعب الجزائري من مؤسسين الحراك. والكابران بن حليمة كان هو le guide نتاع القوات الجزائرية في secteur opérationnel sud تيندوف، وكان على علاقات و contact مع des généraux majors. وبونويرا درك انا نمد un défi، نمد un défi, je défie زيطوط يحط يده فوق المصحف ويحلف انه les vidéos والصوت نتاع بونويرا راهو متاكد منهم باللي تاع بونويرا، و les déclarations تاع بونويرا والصوت هذاك تاع بونويرا، ويحلف فوق القران قدامنا, c'est tout، ويشهد الله على الحليف نتاعو لانه كذاب. C'est un Pinocchio. L'opposition des Pinocchio كذابين، الحكومة des Pinocchio، الرايس بينوكيو، اللي محشيت له هو الشعب. C'est ça le problème. انا نكره الكذب والكذابين. راني قلت لكم الناس هذه تكذب عليكم من الاول. عاودوا شوفوا les vidéos تاعهم تعرفوهم باللي كذابين، باللي مرابطيه مرابطين قزازنا يلقموا ويجيبوا. Alors باش نفهمكم حاجة، d'abord تلوم على الناس الاخرين كيما اللي شوية فاهمين كيما عبدو سمار، عبود هشام، يستعملوا هما تاني le mensonge ويستعملوا الضعف نتاع الشعب، الضعف وقلة المعلومة الصحيحه، وهما تاني يستغلوه كيما النظام يستغل فيه، كيما النظام يحشي للشعب هما يحشيو للشعب. اسيا قشود حاكمه منظمة الدفاع عن عبد الله واش قالت؟ قالت كلمه ربي ما يغفرها لهاش. قالت لك محمد عبد الله a été déporté vers l'Algérie, déporté. نقول لها وقيلا ما على بالك واش معناتها كلمة déporté, c'est quoi une déportation؟ وقيلا وسمو اليخاندرو عبد الله وديبارتاتو اسبانيا. هذه الاولى. جابوا des documents للناس ويقول لهم كانوا en situation régulière. Non, c'est pas ça la situation régulière. باش تعرفوها لما يكون عندك طالب بالجوع كما يعيطوا هنا في فرنسا اللجوء، والله une fois même ال récépissé تاعك مازال حي، كي تجي la décision تاع ال refus تاع اللجوء، l'expulsion elle est automatique كي طيح في يديهم. Mais bien sûr ça n'a rien à voir. نعطيك كارت باللي je reconnais جيت عندي. Maintenant للكابران هذا اللي كان يتعامل مع الجنرالات، انا نقول له وجد روحك للترحيل لاسبانيا. انا ما نكذبش عليك كيما هادو قاعدين يقولوا لك les avocats و non c'est pas comme ça وشي comme ça و l'avocat قال. شوف ابن حليمة، le problème نتاعك tu dois le régler en Espagne. لازم تجري في اسبانيا parce que les accords de Dublin درك فرنسا ديك décider l'OFPRA، ماشي l'OFII، l'OFPRA، l'OFPRA décider يهزوك direct يمدوك l'Espagne. C'est les accords de Dublin. Donc راك تضيع في وقتك في فرنسا. لمولك ناس دراهم، دير des avocats. راني ننصح فيها يا جماعة، malgré c'est un crétin كذاب، c'est un Pinocchio aussi crétin، جاهل جايح، enfin بغل si vous voulez. Mais هم عطاوك ورقة، c'est-à-dire le dossier تاعك est étudié dans le cadre des accords de Dublin، يعني دوك يرجعوك لاسبانيا. لا تجري على روحك، اجري على روحك في اسبانيا. الشيء الثاني نفهمكم الكذب نتاع هذا المرخص اللي يلعبوا بعقول الشعب. عبد الله اسبانيا كانت hors القانون كي حاوزته، رفعوا عليها دعوه قضائية. في محكمة حقوق الانسان تاع اوروبا. هذه المحكمه، اي تعدي في حقوق الانسان من فرنسا عندها احكام ضدها في المحكمة هذه، واحدة 200 حكم. La Belgique a été condamnée. La Belgique a été condamnée. Faites, je vous défie de faire condamner l'Espagne sur le plan réglementaire et légal في la cour du droit des hommes européens, enfin de droit de l'homme en Europe. نتحداكم يا البكبك، يا البقوقو، يا الكوافا، يا الرعيان، يا اللي رجليكم مازالوا مشققين ولاعبينها فاهمين وتكذبوا على الشعب. على بالكم واش معناتها ناس، شعب يوضع الثقة تاعو في اشخاص يكذبوا عليه؟ c'est un viol، عملية اغتصاب. voilà، كيف كيف نتحداهم انهم يكوندانيو الجزائر باللي elle a organisé par les services secrets un assassinat في الخارج هنايا مع تيغا هذا وصحابو. je les défie، تحداهم. قاعدين يتمسخروا بالشعب، يهبلوا في الشعب، وهذا يخدم اساسا واولا وقبل كل شيء يخدم النظام الخامج اللي حاكم الجزائر. كي ترجع الشعب مجانين راك تتعامل مع النظام اللي يخدع الجزائر. Notre ami Hamida, je crois qu'il est réveillé. Ahmed, si tu peux lui envoyer le lien, j'aimerais bien qu'il participe si tu veux. Hamida. Hamida تاعنا. Eh ben Hamida, il est capable de prendre la voiture et d'aller ramener Ben Halima à Espagne. ابعث له le lien، ابعث له le lien. Envoie le lien. Je lui envoie. توحشناه في les lives حميدة. Donc je reviens à ce sujet. Ah, Hamida, c'est bien. استنى دقيقة برك. Faut que je retrouve le live. شوف. Ah, je lui envoie, oui. شوفوا يا جماعة، احنا نهضروا كجزائريين، عندنا مشكل استعماري، لازم الجزائر تستقل. هاد الهبال والتخوبيت والكذب على جال 3 فرنك نتاع يوتيوب ما يفيدش الشعب الجزائري، او جريمة امام الله وامام العبد، لانه الكذب ما يبنيش دولة، الكذب ما يجيبش الحلول، tout simplement ما يجيبش الحلول. Je peux pas supprimer certains commentaires qui sont assez vulgaires, mais DRS DRS بينو بينو هادو اللي تحكي عليهم au fait يماك اللي ترانسفورماها واش قاعد تهضر، هي travaille pour eux. Donc بركاو بلا كذب، بركاو ما تتبعونا في حديث النسوان، حاشا المراة الجزائريه، mais كي نقولوا حديث النسوان حديث الحمام الكليك هذا. روحوا les sujets تاع الصح، وعيوا الشعب على حقوقه الحقيقية، كيفاش يدافع على القدرة الشرائية تاعو، كيفاه يدافع على ولادو ما تديهمش la délinquance.